جاه ب 15 درهم. المقشر هو هذا، هذا قناع مرطب وهذا قناع منقي، يعني الا خديتي هذا ولا هذا تاخدي هذا غير ب 15 درهم، في حين انه دايرين 47 هما الواحد، والمقشر داير 79 درهم. بالنسبة لهنا عندنا كريم مغذي لليدين ديال سوفت كير 59 درهم. عندنا بلسم هنا متعدد الاستخدامات ديال تندر كير 45 درهم، وبلسم متعدد الاستخدامات ديال تندر كير بخلاصه الكشمش الاسود 45 درهم. بالنسبة لهنا la gamme اللي خرجت في شهر 6 جديدة، فكذلك هنايا تحطات بثمن شوية طالع في هاد الكاتالوج ديال شهر 6، دايرين فيهم offre، هذه غير 99 درهم، هذا 125 درهم. فهنا جانا جل جسم مضاد للسيلوليت The Body Edition 149 درهم، أداة تدليك 109 دراهم، مقشر منعم للجسم 99 درهم، جل كريمي لشد البشرة 149 درهم. ندوزو دابا لهذا la gamme ديال Essentiel vitamine E B3، فيها مستحضر الجسم Glow Essentiel 94 درهم، كريم الوجه 59 درهم. هنا ندوزو les routines ديال les soins de peau نوفاج، هنا ديال مجموعة نوفاج Skin Relif Pro Resilient، هذه خاصة للبشره الحساسة، دايرة 1299 درهم، هي sans parfum. هنا عندنا مجموعة ديال نوفاج Time Restore 999 درهم. كما غتشوفوا هنايا نقصوا المجموعات ديال نوفاج، نقصوهم دوك اللي كانوا دايرينهم في شهر 6 انهم اخر ظهور في الكتالوج. هنا عندنا كبسولات زيت الوجه 325 درهم، قناع قماشي 285 درهم، محلول مقشر 245 درهم، زيت منظف للوجه نوفاج 195 درهم. هنا عندنا نوفاج Men 699 درهم. بالنسبة لهنايا منتجات اللي ما تغيروش الاثمنه ديالها الخاصة ب soin de visage حماية البشرة. هنايا بالنسبة لهاد la gamme ديال وونت او فيها زبدة منظفه، فيها قناع ذاتي التسخين، فيها محسن البشرة، كريم النهار، مصحح منطقة العين، ومنشط كريمي، كل حاجة والثمن ديالها. بالنسبة لهنا les soins corporels يعني العناية بنظافه الجسم، عندنا هذا الصابون السائل هو جديد في اوريفلام 79 درهم ديال الخيار وشجره الشاي الاخضر. كذلك عندنا جل استحمام 69 درهم، وعندنا الصابونه ب 24 درهم. هنا عندنا مستحضر مغذي للجسم 199 درهم، عندنا كريم استحمام ديال Love Nature بخلاصه الكاكاو وزيت جوز الهند 79 درهم. عندنا شامبوان 2 في 1 59 درهم ديال البابونج و l'avocat. عندنا شامبوان الشعر الدهني بخلاصه الليمون والنعناع 59 درهم. كذلك هنايا عندنا صابون مقشر ومنشط بخلاصه النعناع والتوت الطبيعي 24، وعندنا صابون العناية بخلاصه الشوفان والمشمش 24. كذلك عندنا زيت الشعر والجسم ديال Love Nature بزيت جو اللوز الحلو 95 درهم. هنا عندنا هاد مزيل العرق، كريم مزيل العرق اكتيفيل 89 درهم، كيدوم لمدة 48 ساعة مع الحفاظ على بياض والتفتيح ديال المنطقة. هنا حتى هو دايرين فيه عرض، الا خدينا واحد 89 كناخذ الثاني غير بدرهم. هنا بالنسبة للعنايه بالاطفال عندنا صابونه الاطفال 24 درهم، عندنا منظف الجسم والشعر 65 درهم، وعندنا صابونه الاطفال بخلاصه التوت 24 درهم. هنا عندنا جل استحمام Glow Essentiel 59 درهم، وعندها الصابونه 25 درهم. بالنسبة للعنايه بالشعر عندنا شامبوان ديال Milk and Honey 75 درهم، وملين 75 درهم. كذلك عندنا la gamme ديال اليو فيها زيت الشعر الواقي اليو 179، شامبو 109، الزيت المغذي 179 درهم، زيت الليل المجدد للشعر اليو 179 درهم. بالنسبة لهذا البي بي او ديال الاطفال اللي من زيادة كتصلح لهم. هذه فيها كريم خاص بمنطقة الحفاضه 89 درهم، زيت الجسم 119، منظف الشعر والجسم 89، بلسم متعدد الاستخدامات 89. هنا العناية بالقدمين، مقص اظافر 49 درهم، كريم مغذي للقدمين 75 درهم، حجر اسفنجي 39 درهم، ومبرد القدمين 49 درهم. هنا عندنا مجموعات ديال الاكتيفال اللي بقى ثمنها طالع، عندنا المشاطي ديال الشعر، عندنا العناية بالقدمين، وكذلك جلات ديال الاستحمام. بالنسبة les Activ'Elles spray فعندنا كل اربعة ديال الاشكال مختلفة 89 درهم لكل واحد. بالنسبة هنا عندنا un mini catalogue اللي وسط الكاتالوج، صابونه 23 درهم، كريم اساس One Color 45، قلم العينين 34، جل ما بعد الحلاقة 59 درهم، عندنا طلاءة الاظافر دوان برو ايت 53 درهم. المهم هادشي راه كامل édition limitée، كتلقايه دغيا ساهله، النهار الثاني ولا كتلقايه ساهله. كريم اليدين 23، كذلك هذا كريم اليدين 23، هذا مستحضر لجسم الاطفال 54 درهم، قناع مرطب لجميع انواع الشعر 15 درهم، عطر Glacier 199 درهم، ورذاذ معطر للاطفال 59 درهم. هنا الناس اللي كتقلب عندها بشره دهنية ومعرضه للحبوب، فهذا قناع منقي المسامات 59 درهم، صابون بخلاصه الطين Pure Skin 45 درهم، وهذا جيل مضاد لعيوب البشرة كان وضعوه مباشرة فوق الحبات فكيبسهم 65 درهم. بالنسبة لهاد العطرين كل واحد جانا بالثمن، هذا 149 درهم، وعطر لوسيه 169 درهم. هنا مجموعة جديدة للعنايه بالبشره بخلاصه الكيوي والجروب فروت الوردي الطبيعي 39 درهم كريم القدمين، و65 درهم السبراي. كذلك جات معاهم هاد اداه العناية بالقدمين متعددة الاستعمالات 59 درهم، ولكن دايرين فيه واحد العرض انه لا شرينا منتج من الصفحة 126 اللي هي هذه فكناخذوا هاد الاداة غير ب 39 درهم البنات. هنا عندنا هاد الاقنعة هادو ديال الوجه اللي كانوا ورجعوا، غير هما تبدلوا فيهم، هذا كل حاجة ماش مصنوعة تبدلوا. كانوا عندنا اقنعه اخرين كانوا حبسوهم ورجعوا هادو. قناع كريمي للوجه بال avocat بزيت ال avocat، هذا جانا ب 15 درهم. كذلك هذا بزيت بذور البرتقال الطبيعي، وهذا قناع passion fruit بزيت بذور الفاكهة العاطفة الطبيعية. يعني هادو كلهم ماسكات للوجه جاونا ب 15 درهم. هنا الكريمات المعطره ديال الروايح، كاين بوسيس، كاين Amber Elixir، Éclat Femme Week-end، Love Potion، و Giordani Gold Essenza 95 درهم لكل منتج. هنا عندنا محسن مظهر البشرة One Color Be Glow 59 درهم، و BB crème One Color 54 درهم. هنا عندنا هذا بودرة طالك، جاتنا ب 29 درهم لكل واحد. عندنا ديال القرفة وهذا القرفة والزهر je crois هذا والياسمين، وعندنا هذا بالورد، وعندنا هذا بالخزامة 29 درهم لكل منتج. بالنسبة لهنايا عندنا صابونة Men Note for Men Ultimate Balance، صابون اللي زوين 24 درهم. كان هذا هو تحليل كتالوج لهذا الشهر هذا. كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وتكونوا حتى نتوما تقربتوا من les produits اللي كاينين عندنا في شهر 7 ومن الاثمنه، باش هكذا اي واحد بغى يدوز commande ولا بغى يستافد من شي عرض فكيكون من السباقين وكيدوز la commande ديالو. كنتمنى انه هذا التحليل يكون عجبكم، وكنتمنى منكم الدعم دائما كطلبها منكم، وشكرا لكم والى فيديو قادم ان شاء الله.